أهلا بكم. كشف فريق وثائقي أمد عن هجوم جديد يعتقد أنه لأسد الأطلس بإقليم خنيفر على قطيع من الغنم، فيما يواصل التأكد من الآثار المسجلة والتدقيق فيها مع تكثيف السلطات المحلية للحملات التمشيطية. أكد مسؤول بالوكالة الوطنية للمياه والغابات وجود حملات تمشيطية مكثفة بغابات الإقليم مع يقظة كبيرة بتنسيق مع السلطات وجميع الجهات المعنية. وشدد المصدر ذاته على أنه لا وجود لأي دليل ملموس إلى حدود الساعة حول وجود أسد الأطلس بإقليم خنيفرة، مبينا أن الحملات التمشيطية متواصلة من أجل الحصول على دلائل ملموسة. في هذا الصدد قال الحسين فوزي مدير ومنتج برنامج أمود إن 4 مواطنين سجلوا هجوما لحيوان يعتقد أنه أسد الأطلس على قطيع من الغنم. وبين فوزي أن فريق الوثائقي منذ علمه بالهجوم الذي كان على الساعة 9:30 من مساء يوم الأمس الأحد تنقل إلى عين المكان ويواصل إلى حدود اللحظة تعقب آثار الهجوم. وأوضح المتحدث ذاته على أن هذا الهجوم لا يمكن أن يكون من قبل أسد مروض، لأن الأخير معروف بخوفه من القيام بمثل هذه الهجمات، لافتا بذلك إلى أن شهادات المواطنين تقول إن الهجوم لأسد الأطلس مع تقديم مواصفات جد دقيقة. ومنذ اكتشاف آثاره الأسبوع الماضي شدد فوزي على أن فريق الوثائقي لم يحصل على أي دليل آخر غير الهجوم الذي تم يوم أمس الأحد، والذي يفتح أمامنا مزيدا من طرق التعقب وفق تعبيره. وسبق أن أعلن فريق الوثائق الذي يبث على قناة الأولى الرسمية اكتشافه لآثار مطابقة لمواصفات أسد الأطلس، والتي تتزامن مع شهادات غير عادية ومطابقة بشكل كلي. وشكل هذا المعطى انطلاقة لفريق وثائقي أمد الذي يسعى إلى تحقيق حلم طال انتظاره، وهو اكتشاف أسد الأطلس الذي يبقى ظهوره الأخير في الأربعينيات من قبل عدسة المستعمر الفرنسي.